42 نزلت بعد النجم أيقى سورة النجم فليها والنجم إذا هوى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. عبس يعني النبي منا عادني محمد صلى الله عليه وسلم أدي دينام كتكوي ها عبس محمد دينام كتو وتولى أدي فلكوي. نعم. أن جاءه الأعمى. لأجل أن جاءه الأعمى كوشاب دعنا في كنتنغري كتني هذا عبد الله ابن مكتوم ولا عمر ابن مكتوم يعني في كنتنغري كتني أذاتنا الله فارنا يعني علمني مما علمك الله. أنا عبد الله بن مكتوم أقالي كتل الله فارنا الله فارنا غنو أيتم يا رسول الله علمني بما علمك الله أني تيندي فمبي الله كدان تيندي كن الله فارنا أي قويسي من كورو أدي وديغا منو أي خلكتا الله باتن أي خلكتا السلام أخونا هذا خطبة ابن ربيعة أبو جهل ابن عمرو بن هشام أمية ابن خلف أبي بن خلف الله فارنكو أدي وتافنو أدي وغندنا كيف نجد غاتوري كتيما بتوفيني أغاتم يا رسول الله علمني بما علمك الله. الله فارنا أدو كوخرشي فورو غاتيغامو إن يا كيغاري كتيما لغدانا أوشي دينم كتو نفلكو يبكى عبد الله بن مكتوميا. نعم. الله وسعني قناتي عباسا محمد دينم كتكوي وتولى أدي فلكوي أن جاءه الأعمى لأجل أن جاءه الأعمى كسببنا في الجنتين كتير. نعم. وما يدريك لعله يزكى. وما يدريك من لانكن تويني مكانني يعني كان فيل مداري ونيا وما يدريك وما أدراك كان فيل مادنا. وما يدريك من خنا كن تويني مكانني فوفو سلطان تويني مكانا لعله أمي وسني كفين كنت درارني كتانا كتنا نفين فنغلا كتن تويننا أمي وسني كفين كنت ده يزكى أيان شلون بكا جنوبنا كفون بيا كنا مغجلنا ولا كفين كنت يكون ده يعني يزكى أو شلونه بكا سمونتا كندو خرامبلا كنا بتعليمك إياه كي أنقرأ من دمني أنا أقرأ من القرآن كي أنا ولا وشلون بكا سمونتا كندو جاهلا كنا. نعم. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر ولا أنا نسمعنا أنا نكوان دي لغانا فتنفعه ذكرى أنشم من دي كان كوان دي كان أفونا في أو أقرأ فتنفعه أو أقرأ فتنفعه يعني ورسين دغرا فتنفعه حفصين دغرا فتنفعه. ها نعم إلى الله جل اسمه قال لك فتنفعه كن يعني. نعم. أما من استغنى. أما سربي أقلي دوكارين دي يعني أحد جانتي مانا أدي دوكارين دي بكا سلام أخونا أدي دوكارين دي بكا لمن أنكاهونا أدي دوكارين دي بكا تواخو مولينا أريد كارني بك الدين فأنت له تصدى. أجل قبا أنفقان دبالون كتكون كمان نيايا كنا جاني قطبة ابن ربيعة هذا أبو جهل بن هشام هذا أبي بن خلف وأمية بن خلف كنا يعني استغنى عن الإسلام استغنى عن الإيمان استغنى عن طلب العلم استغنى عن الدين فأنت لو تصدى أنت تلدو بالوكا تكونيا أنت دو بريزانت لكاتيا كونغا جنتان دي لكي مخا. وما عليك ألا يزكى. كوكوندو إذا ما سنو تسلامه إذا ما سنو تجيمانانكاه إذا ما سنو تتواه إذا ما سنو تدينانا فوفن تنكين كما يكنا
وما عليك هربان انتن كما الله يزكى يعني أبو جهل كما شنو تسلامه أدو الدين بما أدو التواغم أشنو يبلغه كي كن من نتورنا كنا وما عليك فهو شنتين كما كنا الله يزكى كما شنو نعم وأما من جاءك يسعى أما يمك بي أدري كتنا أدان كخرني أدا خير مورنو أدا كندي مورنو أدا تواغ مورنو أغني عبد الله ابن مكتوم ولا عمر بن مكتوم يسعى yana ga trene katanga aga wurnu katanga aga krakrene وهو يخشى anda kelin ne ki an kan Allah ya dinanta ku banu ku tikan Allah ya ku abin dina maka kiya abin kiya ha abin dina ma kiya fagari to agumuru kiya fagari kande muru kiya fagari bi mana tawrindi muru ki an kan Allah ya ku banu tikan Allah ya فأنت عنه تلهى أنت kan fagari du shugula baka kema ha nan ga jubu akemma nan du shugula baka nan dinan ku katai ha كلا إنها تذكرة كلا نامتمني إنها عندك شورى وردي إنها عندك قرآن دمكو آيني وردي تذكرة سمان دي فنياني واجم دي فنياني نعم فمن شاء ذكره عندك نيبي دانا أن الله سما أن الله فينكو أغنى لي نيبي دانا في صحف مكرمة القرآن كله أي قبل نغنا أي كتاب نغنا كتاب كبني إدارونغني أي لول المحفوظ ولا نغنا ويا أيان نبي من كتاب نغنا أخبارنا يعني توراة نغنا القرآن أخبارنا توراة أخبارنا إنجيلنا يعني القرآن مكرمة يعني كتاب الدرينيا يلا كده كان لكتنا مرفوعة مطهرة القرآن أدرج المرجين تنياني أخي ما مرجين تنياني مطهرة القرآن أسن نياني بكا نغسينا أسن نياني بكا جيدينا أسن نياني نايا كنكتا في لكبانا يعني القرآن الله كده كان لكتنا أول جنتني أدرج المرجين تنياني أسن نياني بكا جيدينا نغسيه سرانت فو جيديني سرانت فو نغسيني يعني القرآن يا ما ينكتا مشرك يا ما ينكتا كافر يا ينكتا إنك النبي نيميا النبي نيشن بأيدي سفرة القرآن أفارو كتنا فارو أنا ملاك نو كنا لو القرآن نينكنا هذا من سفر فارو سفير أمباسادر فارين يعني ها يعني أمباسادر أبون تقوم بقولي أيوه بأيدي سفراتي هم القرآن أي فارو كتنا كتان كنا النبي هذا من ملاك نو جبريل كرام بررة كفارو كندو إتجه مغنى أدرينياني إتجه جيكونا أولوكين كنياني أبارين كنياني أسنياني أتيمان كنياني كرامين كوني فارو درونيا يا إتجه جيكون درينياني إتجه مغنى أدرينياني أكلامون كنياني أسنياني أبارين كنياني أتيمان كنياني نعم قتل الإنسان ما أكفره قتل الإنسان كافر لانجي كافر لانجي أبو جهل لانجي أبي ابن قلبي أمية ابن قلبي لانجي كافر قتل الإنسان هذا مرة لانجي أنا رسالة كافر لانجي ها أكنني أكدا النبي نمو خفار لغني نكرني غاراندي أنا النبي نباني نكرتا أنا خفار باني نكرت نغاراندي أي وانغدا شغار من أي شيء خلقه ما أكفر ما كان بشركوا قتل الإنسان كافر لانجي ما أكفره ما أشد كفره فهو شدقته أبو جهل كافرهما فهو شدقته أمية كافرهما فهو شدقته أبي كافرهما ما أكفره يعني فهو شدقته أكافرهما من أي شيء خلقه الله تتكبك من يفوخيده خلقه من أي شيء من أي شيء خلقه الله تتكبك من يفوخيده كافر به أذا كافر الله نان كافر الله فاري نان كافر الله كتابنا أتكبك من يفوخيده
من نطفة خلقه فقدره الله رتبك من يا من نطفة خلقه أتبك من يا فقدره أدرجنا أن يرندي نيكوندي نشوفنا نيرندي بانه تفو بانه سانتا فوتا كيتن تفو كيتيا سرون تفو تروا نشوفني لغا نيرندي na yimeraga na nyorondi ado kidigan kawa gelli bimana shatima na shatil laga na nyorondi daga na arjehel laga na nyorondi daga na nya wulli monke wala na nya garna jibi Allah da ke shuro kutu daga na shugamundi adam na'am thumma sabila yassara sagalla ina noni kata killu manambe imma shakiran wa imma kafura keni mana fanan kuwa walla Allah da killun bi duba na gara nan no wandi dan kinya gani aga bakka shakal le ngam tiki da kiriya Allah da killa nan no wandi dan na koyi kino se buguno kuni filiya ni o sanjin buguno ko ngono shobe buguno ko ngono Allah da sanji ke buguno kun ko yi aga nani bakka shakal furase aga bakka tino summa sabila yasharahu killun bi duba na ga Allah da no wandi dan kenya gane agana baka shafen in purase na babaka dikille kede Allah nda non ko ina no wondi dan ngaw walla Allah nda kande ndo kasra hun kille Allah ndi fillu bana biraga ni no wondi da ga islama ko na'am thumma amatahu fa aqbara agana bangi bireda gari duna ashake ngana timme thumma amatahu Allah nari anakari fa aqbara yani anana يعني جاء قبر أنا خبر دونك يواري فيه يغشطني قبرك نغنا هذا مرمى أهرا في ما أدو دابان تبانا دابان كنا كرا وجل ستا فنبالو نايدا هذا مرمى فونا شطريا ثم أماته فأقبره أجي فأقبره يعني الفاء للتعقيد ها يعني أبكر نقبل وندق بلوا ومغطوا كنا كيلو وقدام كنا قلنا كي يمكن تكاي كيو wana wanki won challe wanda ka tin sikala galwa belli Allah ko mushrigani wana kale kati ikhairi ngati jamunga belli ko mo buregani wana bone mbogo khannun kam Allah farene kenya ko yani Allah mete summa amatu fa akbar al fa li taqib ha na'am aqba mawti ثم إذا شاء أنشره saga ganali ngalla dana ana illa kana kala na wundu kadi kallem palle wundienga ana baga nyemure na wara nyem palle kam mai kadi fom pala ga nyem palle kam ma adala gari nyemure alla na illa baga nyemure kadi na saga dikate nyem palle kam ma summa ija sha sharahu summa ija sha ba'sahu ba'da al-maut na'am كلا لما يقض ما أمره كلا ليس الأمر كذلك في فتكون دون لما يقدم لم يفعل ما أمره هذا من كافي أما فنيا دبر من الله قد أمرتكنا من أداء الفرائض يلي فرلدين كنينا أما فنيا دبر الله قد أمرتكنا فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان هذا مرمي أن كنت صاحبا إلى طعامه كتا يغاند كيبي بمانا أنغا يغاند كيبي يغانا أنكن من أمباي كتا يغاند كيبا يري الله فقدا ورتندنيا هذا مرمي كما يا أكدا فنان سلاحو بينا هذا مرمي نغنو يعني ناكوي na kene kande nyaya ti adamaren men na kara alini mundiya koy funki foni kamme na tere iga baka nyengure mo bele keni alla da adamaren men ngartiti ke yakwa ani menam pay kata nyige fongo wa ga baka nyengure mo be ya ani mega na kara alini mundi na mbo nyengure ko nyaya nam fujanduru insan ila ta'ani ya adamaren na kanta pay kata nyige foni kuwa ndi funki baka nyige kiya urewo makanya be na fay kata ni yefoni kuwa a yefoni kuwa Allah kada ngarta ngi kana ndi fundi baka ni kiawe an ka gana kala yani kallem pale wunje nari an ka baka ni kiawe ku nya tan na kate shine butu kallem butu do wunje butu na ka tan na kate shine ken tan na kate shine su kallem ba nyan takan an ga baka ni nyumuriya ke ni nyeke anya alloto loto anyo
kama yani no fundi baka nyimure koy fundi foni ko fundi baka nyimure kam ngana taxemo ya na أنا صببنا الماء صبا وكواندا جيلا كنا يانكاني بaka kamunga na guji baka kamunga sabban gujindeya ثم شققنا الأرض شقا ورنا نيلا كنا بوهو funti foni nga ibagu nyengure wodi nyela kana boku yani na funti foni baga nyengure wodi nyela kana boku nan kinga de mere baga nyengure shakkan boku ndeya فأنبتنا فيها حبا wori wala fofunchu illi funchu tiga funchu maru funchu wala kusuraga ni funtindi fiya nyeke no nga nyanke nga de mere danga biradia نعم وعنبا وقضبا وعنبا أدو ريزين وقضبا أدو شكين قلي بالدابن غاي غنا عنب حبا يعني ونباتا يعني كوني هذا مرمون دو دابن يجي فوني عنبا كني شكين قلينا عنب العنب يعني العشب والكلو ها يعني أبا يعني وزيتونا ونخلا وشيتونا هذا يعني شيتون يعني أوليف ها ونخلا هذا التمر وكوالا عند كوشنا كان يفنكني أنك نادى مرمي عند بكني يموري عند برينتيا وحدائق غلبا هذا ناقوني شرديمو غلبا ibini ngati yitenga angana ku sharding wari ibini kir ifaka yitenga tap nan غلبان يعني يفكر يتنا ولا يبني ngani tiyitana وفاكهة وأبا وفاكهة بمعنى أدو فواكه معلوم كنتو يتنانو الفواكه يترمو ناوتو ريزيني كتا بوموني كتا ماندريني كتا أورانشيني كتا مانغورني كوشون فواكه وأبا أدو يعني يلي درخي دابن نغالي غنا ولا وأبا أدو كليشي دابن نغالي غنا من هذا مرموني ما أبا يعني يتدرخيكو هذا مرموني إلى منيغا يفرفنتنيغا دابن نغاني إدروندو إكليشنيغا نعم متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم كان متعة لكم كان تكلموا ينقكم هذا مرمونا ومنفعة لكم كوني منفع يقوم هذا مرمونا ولأنعامكم هذا خدابني شوشو دابني بمرانتنا خير فإذا جاءت الصاخة يلي خارو يكوتا دناري خارو أغني إسرافيل بوتون كميندي فنلندي كين ساخاتو يعني أسيحاتو شنقو كنن من كنن كني بوتو تيمينيا يا بوتون كمي فنلندي للباسي وندياندنا يوم يفر المرء من أخيه يعني إسرافيل كلا بوتون كمي فنلندي أشوغا وندي بكا نيموري nanya bisa ila nyem panden kamaya kenko tagananya alkhiyaman ko tanganari yafirul mar'u sarenga wurnu min akhi jilli akhina amana mu'mini ngawurnu jilli akhina kafir ganayi hadir ay wurnu jilli akhina habil ay wurnu qabil akhina ni andaka awurnaya yani mu'mini tamul alkhiyaman ko redo kafir gane wala mok yani أخي شرنا نقول جليا إبراهيم وأمه وأبيه مؤمنين نقول جلي إمايا محمد صلى الله عليه وسلم أقول جلي إمايا آمنة وأبي يعني مؤمنين نقول جلي إفابا يا أماننا نبي الله إبراهيم أقول جلي فادنا آجر وصاحبته وبنيه مؤمنين نقول جلي يقينا يعني النبي لا يوتا يقول يقينا واعلة يعني يقول نقول يقينا أتوني واعلة وبنيه يعني مؤمنين نقول جلي لنا كافر جلي النبي لا يقول لنا كنعان يقول نعم لكل امرئ
منهم يومئذ شأن يغنيه سرشو جاي أغلمان كو تنغناري فينتانيات مخا كنان كنكاريني بكا سميدو شرطنا باتنا أنت سميدو ساخي باتنا أنت سميدو فابي باتنا أنت سميدو يقي باتنا أنت سميدو رمي باتنا خبار يمغا فينتانيات مغا يغنيه كندان كاريني بكا فوفو سمينا نعم خبار يمغا كدان كاريني بكا فوفو سمينا أنت فوفو سمنا حديث ميميقا يعني أغنى ولا لنا بول الكمان كتان ناريو هذا مرة مغونديني حفاة أوراتا غرلا أشو تاجورو أشو فتدورو أشو مرونت جبرما كده كتيبا كنا أساجنا كانت يا يعني كنا نقول تاجر شرندا ورنو إمادي إفابدو إيرمندو إياكندو بمانا إآخرا awanyana ken ko tayi kalle falle wundiye umuna taduti ati Allah fare adoy wundini woduru binnu nyaayi ba nallati likulli mri'in yawma idin shanu yughnihi yani siratu damini kata siraya ulul ajmi kude annabi nyimmu ko ulul ajmi bu shoro karayi algamon ko tanga hada mara bumunari katina tinalla kanjo idanga ite lawdu fa ba adama anati ike kente Allah de ko na dimma kay senira ide ida kadangi kiya ike futi keddu ke fa inari kata nuula nge malla nya kana diduna suna nyoliya kana mulla kan lu kitu ya ba kadangi ke injaran tawo inari kata ibrahima ya ibrahima kanati nge mo garo shiki ko ya ha nda garo shiki ko o soroti wanda ka munu batinti inni saqim aga watentinga yani osoron kadi iti kondo muno ni kura ni kar kundu ndi tenoro muno khore nan tikenya naka garo sikipwa yani tungani won kadi nyakal laga ndi nyakka fede ngafi khare yani ku garo sikki jega kama nyakana la mafindo khama billo kitire kadanginga nke fati kedunje ina kata musa kaya musa nadi ndema terembo morita bana ga kaya kama di kaya Allah simoni di matenga kadangi ngan jeba di kedunge ina kata isa ya isa ke amo fotte bali amo foko ji garanya ti fayi gati ibnu la ngani kha akana kenya ko hile nanti shoron di ken Allah ita Allah ngani ajan kama di sere nanti ni Allah amri sere nanti Allah ngani kha kana kenya ko ya ti ke kha fotti kedunge giran tiranta kembre isa an ko idan kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam سيابا لبيشوتي نالكما كوتانا نفسي نيمي قداني كان لكل امر منه يومئذ شان يغنيه نعم وجوه يومئذ مسفرة الكما كوتانا ناري مؤمنين يسونينا مسفرة يعني يقول يعني أن يقل يعني يقول بيداء مؤمن يسونين قرنا تل الخيمان كتنا من أثر الوضوء من أثر الوضوء إذا سالجي ده وضوء يسوك قرنا دنيلو كنه ولا مؤمن يسونين قرنا قدي من قيام الليل والناس لا يقولون شيء كده ده من الخيمان كتنا يسونين قرنا نورنا لكن الله سبحانه البصري أنا تو عربي فيه في شرمة الحسن البصري أنكن قاي يسوكي قال نادي كان يلوخني كنا دفعنا أنا تي يورو الناس لنا أقوى أنكو يورو الناس لا أنا سرني نورون الدنيا أنا سرني ديان نورون الدنيا نعم نعم ضاحكة مستبشرة ضاحكة أنا مؤمن بقول كلام كذا أنا مؤمن نايجا سوري مستبشرة استوانتو إني خلينتو الله كانوا كفوك الجماعة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه يسوني يغنيا كيني يغنيا يا خلق يغنيا الكلام كوتانا عليها غبرة خبين شقي كما جانا بكيرين شقي كما نيجيان فينندي كر عليها غبرة يعني جانا بكيرين فينندي جاكي فينندي كر خبين فينندي غبرة الغبار نعم ترهقها قترة تخشى ظلمة قطرة ظلمة يعني فينيلا يجي لغا
na khufari nan kufari diyan kamma qatara nan to qatara tuni bimana dihe nyai ko dihe man yi ake binin yani fil yani anta khobe ado janna batire kinyan di jalla na khufara binne kir أولئك هم الكفرة الفجرة عندك كما نقول بردون كون ورده كوا يغني دونا كافر نغني افيسر نغلومنيا الفجر كوا نغني دونا يا يقول لنا الفجر هم باني ايطان نعم